الحمد لله، كما شفتوا المباراة ما كانت سهلة، وين جينا لهنايا ل 5 juillet باش نعودوا بنتيجة ايجابية، وهذاك واش كنا معولين باش هنا نجو نحققوه في ملعب 5 juillet. الحمد لله، كما شفتوا بعد الخروج تاع صاحبنا بروج قعدنا concentrés على المباراة وين قدرنا نسجلوا هدف ثاني وحافظنا على الشباك. نشكر كاع الزملاء ديالي على المجهودات اللي قدموها، نشكر staff technique و staff médical، والحمد لله الفوز هذا. حاجة تحفزكم؟ bien sûr، كل فوز يحفزنا الباقي المشوار ان شاء الله. دوكا الماتش هذا ننساوه، نخمو في الماتش تاع نهار الجمعة ان شاء الله contre مديه، et on va gérer match par match ان شاء الله. la touche تاع l'entraîneur، وين شفنا باللي نهار l'entraîneur كاين بزاف تحسن في الاداء. oui bien sûr، مدرب يعرف كرة القدم ومدرب يعرف كرة القدم وراه معاونا بزاف، وين كيما شفتوه كل مباراة رانا نتحسنوا. الحمد لله، هذه الحاجة حتى تحفزنا ثاني في باقي المشوار. نشكروه على المعلومات اللي يمدها لنا ونشكروه على كلش. كلمة الأنصار تاع الشبيبة لهم، فرحانين بهذا الفوز. bon، الحمد لله، احنا كل فوز هذا كل ما نفوز نهدوه les supporters ديالنا. الحمد لله، ان شاء الله راهم يعاونونا، ان شاء الله نزيدوا نفرحوهم في المستقبل ان شاء الله.